السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم بخير. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال وذنب مغفور ان شاء الله سنين دايمه. بديتكم بليلة قبل العيد، كنت حنيت لبنتي كما على بالكم هذا اول عيد ليها معايا، راني فرحانة ما شاء الله. ونحيت لها الصباح، صورت لكم الجو. شوفوا هنا كان الصباح بكري، هي الحالة تبان مسحبه، ومن بعد واحد السخانه واش نقول لكم. من بعد دخلت البنات سقمت شعري استكيت الله الله، ودخلت الكوزينة حبيت ندير شوية غرايف الفال تاع بنتي. ان شاء الله ربي يفرحكم يعمر حجوركم ويرزق الجميع وحده تتمنى الذرية الصالحة يا ربي. كيما راكم تشوفوا درت هذا تاع ال batteur خفيف ويجي يعني ما شاء الله البنات. رحت بعد خليته يطلع لي واحد ربع ساعة هكذايا، ذوبت الزبدة وبديت نطيب فيهم. جا يعني ما شاء الله والله غير خفيف ومليح، هذا يعني ناقص التعب علينا. وزدت البنات وجدت الفطور، طيبت الحليب والقهوة والفطور يعني بعد رمضان كنا مازال دايخين. وجدت la table، درت شوية les gâteaux، mais والله ما كلينا مازلنا يعني ماناش مبرونشين مع الفطور هذايا مليح. وخشيت نوضت بنتي الحبيبة تاعي، استيكيتها لبست لها قشها. شوفوا لي يعني بسم الله ما شاء الله كما قلت لكم ان شاء الله ربي يعمر حجوركم ان شاء الله يا ربي، راني ندعي لكم يعني من قلبي. وقلت لكم بديت استيكيتها هي الاولى، ومن بعد انا درت مكياج خفيف. انا ما نديرش مكياج في سير من الايام يعني قليل وين، غير في المناسبات هكذا ولا. ولبست روبه خفيفة تاع الدار كنت شريتها مع les accessoires، درت parure هذا. تصورنا فرحنا الحمد لله يا ربي. زدت لبست قشي تاع الخرجه كيما نقولوا حنا. شوفوا شريت هذه الروبه مع les accessoires هذوما، وخرجنا البنات رحنا غافرنا الحباب. انا اول نهار نعقبو في بيت شيخي، يعني عقبناه نهار ما شاء الله والحمد لله يا ربي. ال deuxième jour رحنا عند ماما، كانت احلى لما. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش like واشتراك باش تكبر عائلتنا، والسلام عليكم.